صباح الخير، صباح النور. دخلت عند المسنه. ان شاء الله انا غنشارك معكم التفاصيل ديال هذا النهار كيفاش غيدوز. المهم انا يلاه دخلت لان السيدة اللي كدير لي الخرجات، وانا دخلت عاد هزيت الريدويات. صافي غادي نفطر لان خديت غير قهيوه وخرجت حيت الطريق شوية بعيدة، عندي تقريبا 20 دقيقة. هانتوما معايا. دابا غادي المهم السيدة فطرات، غادي نغسل المعينات ديال الفطور، ديك الساعة غنوجد الغدا. واحد الاخت كانت سولاني واحد النهار قالت لي واش ما عندناش la vaseline، هذه عاد كتشلل البنات ما كنديروش لها التين. واحد الاخت واحد النهار لقيتها كدير لها التين، هذه كافيتيريا ما كتغسلش نهائيا بالتيد، غير كتشلل باش كيبقى دائما فيها المذاق ديال القهوة. ايوا دابا غادي نغسل المعينات باش فطرنا. انا جبت لي الكفتة ديالي كديرها في الفريزر وهي غندير لها الخضرة. المهم نوجد لها باش ندير لها الصوبه. خيزو صافي، البطاطا والقرعه وشوية البصله، ونتشحروا مع طريفه الزبدة والزيت في كوكوط. بالنسبة لوسط الاسبوع راه السيدة كدير لها مثلا دنجال، فلفله، غير حنا دايرين لها ال programme. منين كتجي انا نهار الحد كنصايب لها الصوبه، وكنقدر نصايب لها ديال 3 ايام. صافي كيتحطوا جوج بواطات في الفريزر وبواطه انا كنعطيها لها، والسيدة كتنوع لها نهار الصوبه نهار شي حاجة خضراء ممعوكه. يا الله خليكم معايا. صافي من بعد راه عاونتها حتى وتوضات، بدلات، حيدت البيجامه. هما البيجامه كيحيدوها ما كيلبسوهاش بالنهار. دارت الكريم لوجهها هو تحطو هنا، دارت شوية د الريحة، مشطات شعرها، ايوا كاع المسائل ديالها دارتهم. دابا غنغسل هنا، رشيت غير شوية ال produit، غادي نغسل. المهم غنغسل هنا لافابو، غنقي البانيو انا ايوا غنكملوا ان شاء الله. صافي هنا غادي نشحر الخضرة كاملة وغادي نسد عليها نمرقها. هنا كان عندي الحوايج راه نشفو، صلحت كلشي وقاديت كلشي ودرتهم في البلاكار وستفتهم. بالنسبة للشوربه ها هي واجدة، راه فيها كاع les vitamines، فيها اللحم، فيها كلشي، كتجي لذيذة. طحنتها ها هي واجدة، هي باش غنعطيها التغدى وغنعطيها واحد الجبن وغنعطيها ال dessert. المرة غديتها راها tranquille جالسة. دابا درت لي الكفتة اللي شفتو، غنديرها هكا هنا في الخبز ساندويتش ونتغدى بها انا، وعندي المناضه وعندي ال dessert. صافي هنايا راه كملت الشغل ديال الدار كامل. دابا لقيتوني غادي نخرج، غادي نمشي لليدل وغنتسخر شي سخره، وها انايا معاكم. يلاه هانتوما، الجو زوين، شوف الجو غزال ما شاء الله. ايوا هنايا ملي كملت كنت كنهضر معكم بشوية لان المراة كانت ناعسه، داكشي علاش صافي كتمشي هي كترتاح، وانا عندي السويعات ديالي اللي كنخرج، يا اما نرتاح فيهم يا اما نخرج فيهم، كندير داكشي اللي بغيت، وانا فضلت نخرج. كاينه الحرارة، شفت باللي كاينه 24. دابا غنمشي نتسخر غير هنا قريب. نحطها مضيقه، نخرجها. بعض المرات كيجيو شي طوموبيلات écrasées، ما يبقاش واحد كيفاش يخرج. والله بعدا انا كنهز غير طوموبيل صغيره، كبيرة ما كنهزهاش. يلا نمشي نتسخر وغنشارك معكم شنو اللي غادي ناخذ ان شاء الله. يلا خليكم تنوصل ان شاء الله. المهم ليدل راه قريب ليهم، يعني 5 دقائق بالطوموبيل. الطوموبيل الصراحة كتسهل الامور. ضروري ما غنشارك معكم تجربتي في السياقه. ال permis خديته في المغرب طبعا، ولكن كانت تجربه هنا في ايطاليا. صافي هنا دخلت وتقديت، خديت هاد la spesa هي هادي. ما تقدي والو. بالنسبة la spesa راه هي التقديه، وخديت هاد ال micro-ondes. ها هو راه زوين. حطو دابا في الطوموبيل. المهم خديته علين 70 اورو. طلع صافي ليكم. انا كنسلم عليكم، وكان هذا هو نهاري، وتهلاو في راسكم وما تنسونيش من like.